مرحلة متقدمة من ستار أكاديمي، يعني عدد الصبايا عم بقل، وهيك أنا عم بيكون عندي وقت أكثر تأخذ وقتي مع كل صبية، وهن عم بيكونوا كثير محمسين بال prime لأنه عم بحبوا طلتهم على الكاميرا. إن شاء الله كمان أنتم تكونوا عم بتحبوهم.